السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بتلاميذ سنة أولى إعدادية عندنا في قناة Education Web. غادي نبداو إن شاء الله بدروس مادة الرياضيات باللغة الفرنسية، وغنبداو بأول درس اللي هو النومبر ديسيمو بوزيتيف أوبيراسيون، يعني بالعربية العمليات على أعداد العشرية الموجبة. لي نومبر ديسيمو هما الأعداد العشرية بوزيتيف موجبة. الوغ ان شاء الله غادي نبداو باول فقره اللي هي suite d'opération. اول فقره في هذا الدرس هي suite d'opération sans parenthèse، يعني العمليات بدون اقواس. كيفاش غادي نتعلموا كيفاش نحسبوا العمليات بدون اقواس. لا ريغل ديالنا اللي هي القاعده une suite d'opération sans parenthèse، يعني باش نحسبوا واحد المتتاليه ديال العمليات اللي هي بدون اقواس. sans parenthèse هي بدون اقواس. اشنو خاصنا نديرو؟ عندنا جوج ديال المراحل اولا دو زيتاب. on a deux étapes. المرحله الاولى اللي خاصنا نبداو بها هي on commence par les multiplications et les divisions. On commence غنبداو par les multiplications. les multiplications هما العمليات ديال الضرب، عمليات الضرب. une multiplication هي عملية الضرب. et les divisions. les divisions هما عمليات القسمة. يعني اول حاجه غنبداو بها في هاد لوبيراسيون كنشوفوا واش كاينين عمليات الضرب اللي هما لي ملتيبليكاسيون، واش كاينين لي ديفيزيون. هما اول حاجه كنبداو بهم. داكوغ. من بعد المرحله الثانيه هي اون تيرمين بار لي زاديسيون اي لي سوستراكسيون. عاد من بعد حتى كنحسبوا لي ملتيبليكاسيون لي ديفيزيون، عاد كنمشيو les additions et les soustractions. les additions هما عمليات الجمع، ولي soustractions هما عمليات ناقص. عمليات زائد هذه عمليات ناقص، multiplication في وهذه القسمة. داكوغ. اكزامبل غادي نعطيو واحد الاكزامبل باش تفهموا مزيان. الوغ عندنا كالكولي a égale à 12 plus 2,7 plus 1,3. لا ريغل كتقول لنا باش نديرو الحساب، باش نكالكوليو une suite d'opérations sans parenthèse. on commence par les multiplications et les divisions. غنبداو ديما بالعمليات الضرب وعمليات القسمه. ملي كنشوفوا حنا في هاد العمليات هادو ما كايناش عمليات الضرب وما كايناش عمليات القسمه، كاين فقط عمليات الجمع. ها هي العلامه ديال زائد كتعني عمليات الجمع، يعني غادي نحسبوا غير عمليات الجمع. هنايا اش غادي نديرو؟ غادي نحسبوا هاد جوج الاولين هما باش نبداو 12 plus 2,7 égal ديجا كتعرفوا بان عملية الجمع عدد صحيح مع عدد عشري. كنجمعوا الاعداد الصحيحة مع الاعداد الصحيحة والاعداد العشرية مع الاعداد العشرية. مثلا هنايا 12 وهنايا 2.7. هكا كتكون العملية. دائما الأعداد الصحيحة تحت من الأعداد الصحيحة والأعداد العشرية تحت من الأعداد العشرية، لأن هذا العدد 12 هو في الأصل راه 12.0، وملي هو فاصلة صفر يعني ما كنديروش، يعني لا داعي بأننا نكتبوا هاد فاصلة صفر. 12.0 كتساوي 12.
غير باش تردوا البال لهاد العمليه باش ما تخطئوش في الحساب. اذا 12 نعتبروا بان هنا كاينه فاصله صفر، كنديروا الجمع. 0 زائد 7 ها هي 7، 2 زائد 2 هي 4، 1 زائد 0 هي 1، يعني 14.7. وما كنساوش هاد الفاصله نحطوها بلاصتها، 14.7 بلس 1,3. اذا غنحسبوا هاد الجمع اللي بقى لينا. 7 بلس 3 ايكال 10، يعني غنديرو صفر ونحتفظوا واحد. 4 بلس 1 سي 5 بلس 1 سي 6 et 1 plus 0 c'est 1. 16.0 égale à 16. C'est bien. Deuxièmement, l'exemple الثاني. B égale 15 moins 0,2 moins 5. نفس الطريقة غنبداو نحسبو هاد الجوج، نحسبو 15 moins 0,2. نفس لو برانسيب، الأعداد الصحيحة مع الأعداد الصحيحة والأعداد العشرية اللي مورا الفاصلة، الأرقام اللي مورا الفاصلة كنحطوها تحت بعضياتهم. هي 0,2. صفر ناقص جوج كاين، يعني كنديرو 10 ناقص جوج 8. 5 موان 1 سي 4، فاصلة كنستافدو بها. 1 موان 0 سي 1. داكوغ، يعني 14,8. هاد لا سوستراكسيون ايكال 14,8 ناقص 5. من بعد كنحسبو تاني هاد لو كالكول هذا اللي بقى لينا. هاد 14,8 نقصو منها 5. 5 كنحطوها تحت رقم الوحدات. هنايا صفر. إذن 14 موان 5 سي 9، وهاد لو 1 موان لو 1 اللي هبطنا منو ديال الاحتفاظ، اللي هبطنا بيه ديال الاحتفاظ سي 0. يعني هاد الحساب كيساوي 9.8. غندوزو ليكزامبل الاخر. ليكزامبل الثالث هو سي ايكال 4 بلس 5 موان 1 ايكال نفس الطريقه، يعني غادي نبداو نحسبوا هاد جوج الاولين اللي هما 4 بلس 5 سي 9 موان 1 ايكال 8. ندوزو ليكزامبل الاخر اللي هو دي ايكال 14 moins 7 plus 2. نفس لو برانسيب، يعني غادي نبداو ب 14 moins 7 égale à 7 plus 2 égale à 9. هاد المثال الاخر E égale à 15 moins 5 fois 2. اشنو كنلاحظوا في هاد ليكزامبل هذا؟ كنلاحظوا بان عندنا اون ملتيبليكاسيون، عمليه الضرب اللي هي هادي. وملي كتكون عندنا عمليه الضرب اش كيعني؟ اننا غنبداو بها هي الاولى غادي نحسبوها. داكوغ، يعني غنحسبوا هو الاول عمليه الضرب اللي هي 5 fois 2 égale à 10. عاد غادي نكملوا هذا نهبطوا هنايا، هي 15 ناقص 10 إيكال
5. قلنا غنبداو نكالكيليو هاد عمليه ديال القسمه هي الاولى. 7 ديفيزي بار 2 هي 3.5. عاد غنهبطو هاد 10 هنايا. من بعد غنحسبو هاد لا سوستراكسيون، عمليه الطرح. 10 ناقص 3.5. ديما تنردو البال بان الارقام اللي مورا الفاصله تكون تحت الارقام اللي مورا الفاصله، يعني ما خصكش دير واحد العمليه دايره بحال هكا، هادي خطا. خص يكون الوحده تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، الارقام اللي مورا الفاصله تحت الارقام اللي مورا الفاصله. هذا الترتيب. نبداو نحسب. 0 ناقص 5 لا يمكن، يعني نزيدو 10 هنايا واحد، يعني 10 ناقص 5 هي 5. نحتفظوا بالفاصله. هاد واحد ديال الاحتفاظ غنهبطو هنا. 0 ناقص 4 ميمكنش، غنديرو 10 ناقص 4 هي 6. واحد ديال الاحتفاظ غنهبطو هنا. 1 ناقص 1 يعني 6.5. دابا غندوزو ليكزومبل الاخر. ج ايكال 21 موان 8 sur 5. هاد العمليه ممكن تكتب على هذا الشكل التالي: ناقص 8 ديفيزي بار 5. 8 على 5 هي 8 ديفيزي بار 5. هذه كتساوي هذه، هاد الكتابه كتساوي هاد الكتابه. دابا غنبداو الحساب. يعني باش غنبداو اولا غنبداو ديما بعمليه القسمه. 8 divisé par 5 égale 1,6. غنهبطو 21 هنايا. من بعد لو كالكول غنلقاو هادشي كيساوي 19,4. سي كلير. اكزامبل هو هذا: h égale à 12 plus 4 fois 1,3 moins 1,2 divisé par 3. لا ريغل ديما كتقول لينا غنبداو بلي ملتيبليكاسيون لي ديفيزيون. عندنا هنايا اون ملتيبليكاسيون اللي هي هادي، وعندنا هنايا اون ديفيزيون اللي هي هادي. غنبداو نحسبوهم هما الاولين. 4 fois 1,3 égale à 12,4. هاد الناقص غنحتفظوا به هنا، وعاد غادي نحسبوا هاد لا ديفيزيون اللي ايكال 0,4. هنايا 12 بلس. من بعد غنكملوا لو كالكول من اليسار لليمين. ديما غنبداو بلاديسيون. هنايا هي باش غنبداو بها. ايكال ناقص le calcul égale à 24. h égale à 24. دابا غندوزو الفقره الثانيه اللي هي suite d'opération avec parenthèse. غنشوفو دابا لي زوبيراسيون اللي هما بالاقواس، كيفاش غنكالكوليوهم، كيفاش غنحسبوهم. لا رègle كتقول لينا، la règle كتقول pour effectuer une suite d'opérations avec parenthèse on commence par les calculs entre parenthèses. يعني باش نحسبوا suite d'opérations avec parenthèse اللي بالاقواس كنبداو باش بالحساب العمليات اللي هما داخل الاقواس. كنبداو ديما بالعمليات اللي هما داخل الاقواس. on effectue ensuite les multiplications et divisions. عاد من بعد كنبداو نحسبوا العمليات ديال الضرب والعمليات ديال القسمه. exemple عندنا calculer a égale à 1,6 fois 38,5 moins 14 entre parenthèses plus 0,8 plus 0,08 entre parenthèses divisé par 0,4. alors باش نحسبوا هاد لي زوبيراسيون، هاد لوبيراسيون هادي
باش غنبداو هنا كنلاحظوا بان عندنا لي بارونتيز، يعني غنبداو بالحساب اللي هو اونتر بارونتيز، يعني غادي نحسبوا هذا الحساب اللي هنا لي اونتر بارونتيز، وغادي نحسبوا هذا اللي هنا لي اونتر بارونتيز. ديما اللي عندنا لي بارونتيز كنسبقوا بهم هما الاولين، يعني هنايا 38.5 ناقص 14 كتعطينا 24.5 بلس 0,8 بلس 0,08 كتعطينا 0,88 divisé par 0,4. وهنايا رجع عندنا 1.6. من بعد كنكملوا الحساب. اش كنلاحظوا؟ عندنا هنايا اون ملتيبليكاسيون، ها هي، عندنا هنايا اون ديفيزيون، يعني غنسبقوا بلي ملتيبليكاسيون بلي ديفيزيون، نحسبوهم هما الاولين. غنحسبوا هاد لا ملتيبليكاسيون غتعطينا 39,2 بلس، غنحسبوا هاد لا ديفيزيون غتعطينا 2,2. صافي. في الاخير غتبقى لينا هاد لاديسيون، هاد المجموع هذا في الاخير غنحصلوا على 41.4. وصلنا الى نهايه الجزء الاول من الدرس الاول. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو وفهمتوا مزيان الشرح. الى تتمه اخرى في فيديو موالي، الجزء الثاني من نفس الدرس. ان شاء الله غادي نشرحوا في هذا الفيديو الثاني التعميل والنشر.